أن نمسى عليكم بالخير والحب. اشتقنا لكم، اشتقنا لأبو ظبي الحلوة يلي كل شي فيها بيضحك لنا، يلي كل شي فيها بيستقبلنا بالأعمار والخضار. شي بيمجد الله، شي بيكبر القلب. الله يديم مع هالأرض الطيبة بركة ونعمة. اللي مثل ما نحن جايين من لبنان، مطرح ما عم نعيش مطرح ما عم نعيش أبشع كوابيسنا بسبب الإجرام المقترف بحقنا من قبل اللي اسمهم منا وفينا وهن مش هيك. ما بيقدر ما يتوقف كتير قدام الإنجازات اللي بيشوفها وين ما كان، كيف ما مشي بهالبلد الحبيب. ما بيقدر بيشوف بعينه كيف العظمة تعمل جنة بالأرض. الله يديم هالبلد الحبيب ويحفظه ويحفظ عزه.